خالتي ذهبية رجا جلدون. ما شتيش مفاتحه يا خالتي ذهبية. خالتي ذهبية، الو خالتي ذهبية، خالتي ذهبية، نهضر معاك خالتي ذهبية، ما شتيش مفاتحي. خالتي ذهبية، شنو خالتي ذهبية؟ نهضر معاك خالتي ذهبية، وش بيك؟ راكي مبحره، راكي تعومي في بحر ما على بالناش كاع واش من بحر. خالتي ذهبية غير الخير، وش بيك؟ احسن عاوني يا جلول، راني مبحره. اقعد اقعد تحكي لك. جيت في الوقت. وش بيك خالتي ذهبية؟ قولي لي وش بيك؟ هاو هنا جلول. يا جلول ولدي، كيفاش بغيت ما يقتلنيش ال vide؟ كاع النهار وانا قاعدة وحدي بين رب حيطان بالقاسم، كاع النهار هايم عليا، ودوك البنات كاع النهار في الفيسبوك، واللي كمل عليا وزاد عليا بنتي سعديه طولت الغيبة عليا. خالتي ذهبية اسمحي لي، هضرتي على ال vide، قلت لك ال vide، انت ال vide خالتي ذهبية كي يشوفك الا démarra ما يدورش موراه، يقلع يقلع يروح. وانا كي تهضري على عمي بالقاسم وبدلوك فيسبوك وكذا، انا نعطيك نصيحة، اللي بدلك بالبصل بدليه ببطاطا ولا جلبانه، دبري راسك باش تبدليه. تضحك عليا؟ انا نقول لك ال vide والغمه والضيقه اللي كتلتني وانت تهضر لي على البطاطا والبصل. انا ماني نخمم لا في بصل لا في بطاطا لا في خضرة لا ال vide اللي قتلني، ال vide دبر عليا. خالتي ذهبية راكي مريضه، وراكي مريضه مرض محل يبرى، même الا بريتي تبراي مريضه. ما تخلعنيش يا جلول وتكمل عليا، ما تقوليش داك كيما ذاك المرض. لا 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 لا، دوك انا نقول لك واش بيك خالتي ذهبية. انت راكي مريضه بالوحدانية، انت كتحسي روحك وحيده يا اخي، شغل ما عندك والو في هاد الدنيا، والو، لا حبيب لا والي. إيه بالعربية، وهذا المرض اسمه la solitude، وانا ندبر عليك عندي الحل. واش هو هذا الحل؟ خف خف ربي قد يونسك، تحكي له يحكي لك، ينحي لك كاع ال vide و la solitude وبدا من جديد. عجباتك؟ ها؟ قط يقرا لي هذا بصح انا هذا القط من غادي ندبره ومن غادي نجيبه ومن غادي. ها جلول دبر عليا، دبر عليا انت. او هنا جلول غالتي ذهبية، اللي هنا ما عمرتلكش العين. انت هو القط. لا لا غالتي ذهبية، غالتي ذهبية انا نجيب لك القط. ايه بصح انا راك تقول قط ماشي زوج، زوج. خالتي ذهبية ماشي زوج قطوط، زوج ملايين. انا ندير لك هكذا، وشنو هكذا؟ هكذا يا ناس دراهم، انا ندير لك زوج ملايين. جلول ماشي بزاف. ادخلني ادخلني. واش كنتو ديروا البنات؟ قولوا لي. راني ندير في ال décoration باش ندير واش تاع changement. Décoration، décoration spécialité تاعي، راني هنا نعاونكم فيها، مخ la décoration انا. صح ورينا شطارتك وتفضل درنا لك ورا سقمها لنا. هذيك ورا؟ هذا مكان؟ تعالى هذه شوفي على حسب l'expérience اللي عندي واش خدمت، الكوانه هذه تجي cage شابه. تاع perroquet؟ Perroquet واش ديري به perroquet؟ ما يصلح لوالو، توكلي حياتك كاع ما يصلح لوالو perroquet، cage كبيرة شوية. اما لا تاع الدجاجة. شوفوا خذوا الراي، نجيبوا الدجاج نخدموا البيض نافيكيو على روحنا، والله غير affaire شابه. واش قلتوا البنات؟ لا ماشي affaire، انا ما نبيعش البيض، هذه jamais تصرا. وانتي؟ انايا جيت نشرب زيت الزيتون باش العضلة تاعي ينفخوا شوية، ديني ندير بيع البيض انايا، ديني سينما. ومن بعد كي تبيعي البيض، حبيت نسقسيك، المعلمة السعديه واش كانت دير بكري؟ كانت تبيع البيض، كانت ترفد القفه بالبيض وراهي تدور، هاي في الطروليات، هاي في ال marché، وشوفي اليوم وين لحقت، هاي ولات لاله سعديه معلمه، تركب في الطيارة راهي في الخارج من بلاد لبلاد، ها؟ صح معليش نسيت الحاجة المهمة، نسيت بلي فوحه وكاتشي bien sûr ما تحملش الريحة، تنصر عليك هنا normal. كاتشي تنصر عليك هنا normal. وال sachet ال sachet ال sachet واش هو يدير؟ او خالص باش ينقي. ها حبالك ولا غير تخدمني في راسي. واش داير لك في راسك انت تانيك؟ خذوا الراي، خذوا لي الراي، نشوفوا نبداو بدجاجه، نشوفوا كيفاش نجيبوا الزوجة الثالثة. البيض بزاف مصيرفه، خذوا لي راك. affaire شابه لا لا. عندي مشاكل نتايا. صح نقول لك حاجة، عندي برك question صاير. هيا. منين نجيبو حنا الدجاجة؟ يا هذه حيراتك و question صغيرة. جلول جلول يدبر راسو بهاد الامور. الدجاجة انا نجيبها. انت تجيب لنا الدجاجة؟ انا ندبر راسي. خلاص روح جيبها وبالك تذبحها في الطريق. ما بيك دجاجه هكا. خالتي ذهبية صباح الخير. خالتي ذهبية صباح الخير. صباح الخير يا وجه الخير. امانتك خالتي ذهبية، هاي لك service rapide. القط هو استعرفي رجاله ولا بطلنا؟ كي شباب جلول، هذا قط ولا vampire؟ راح قبش لي كاع يديا. خالتي ذهبية يسنى يوالفك، هذا problème تاع ولف برك دوك. الولف ساهل والفراق ما قدرت عنه، بصح دروك انا هذا راه شباب وعاجبني، بصح كي ندير باش نوالفه؟ كيفاش ديري باش توالفيه؟ خالتي ذهبية الولف يوالف الناس اللي بعقلهم ماشي لي. جلول بديت تبدل فيا، سمالي راك تقول باللي خالتك ذهبية راهي مهبوله. حاشا خالتي ذهبية، لا لا ما قلتش هكذا انايا، لا لا ما انا قلت مهبوله ماشي مهبوله، شغل هكذاك شغل مهبوله خالتي ذهبية. دروك هراك جبته لي باش نقلع هذيك l'angoisse اللي فيا. هي بدت ودروك انا خالتي ذهبية دوك يوالفك ما تتقلقيش. شوفي حطيه caressez، شوف يرقد وينوض officiel يوالفوك وتولوا حباب. شوف يا جلول نقول لك الصح الصح. انا ما رقده ما نوالفه ما حتى حاجة، انت اللي جبته وانت اللي ترقده وانت اللي توالفه ومن بعد تجيبه فيا. يكون خاطرك خالتي ذهبية، دوك نرقدو ونولفو ونجيبه لك ونرقدكم كاع ونجيب لكم الركعات كاع. وشنو هذا يا سيدي؟ قرة هنا صارت عندي في الدار ولا؟ ايه يا ساسي كي كنت هنا كانت الدنيا تشعل شعير. ايه بصح هذا هو، يقول لك المخرج خماسي والمدخول سداسي، ساسي اللي تساسي يرزق لها لك، البنات ما يخدموا. en plus هذيك واش راح نقول لك انا، هذيك شيبة النار هذيك اللي عايشه عندي هنا بلا طاي ولا غير درت في الراسه معاها. واش كاين؟ واش كاين؟ غير الخير، واش كاين؟ واش بيك؟ راني وحدانية يا سيدي العزيز، بعد اللي راح لي ميمو تاعي القط، قالت لي غير هادي souvenir تاعه. زيري زيري مليح، زيري زيري والله نعاونك. هكذاك راح لك ميمو. ها؟ السلام عليكم، واش معلم؟ جلول سقسيك برك، عطيتوها دواها؟ ما على باليش يا معلم انا. شفتوا واش صار فيها ولا؟ واش كاين معلم؟ واش كاين؟ ما فهمتش. ايه علقات علقات. ايه كانت وحدها جبت لها قط يونسها معلم. مالك راني وحدي انا ثاني نجيب واحد. ندبر راسي انا معلم، انا جلول انا نجيب لك واحد. واش قلت؟ جيب لي قط، انا نربي قط، انا تمسخر بيا تايا ولا؟ لا لا معلم قط ما تقعش تا قط. علاش ماشي خير؟ اسمع ندبر لك كاش berger شباب. ولا كاش بيتبول ولا كاش كلب كبير هكذا الشباب. واش قلت؟ جلول كاع تمسخر يا والكلاب spécialité تاعي انا نعرفهم كيما انا وانت. انا بنادم باينة باينة. واش قلت فيها معلم؟ معليش وشحال دبر لك واحد شباب. ايه sûr bien sûr. تكح. ايه شحال؟ 500 سناكح. ايه ما كان والو 500. لا راه يقول لك 5 ملايين. كبش ملاين. علاه راح نشري كبش تاع عيد انا ولا وشنو؟ إيه واش راك حاب انت؟ انا جيب لي هذاك الكوبه تاع الصوف، هذاك الشباب هذاك اللي عينيه يزرق ويمشي ويرتاح وحده هكذا، يدير به المعرفة السيلفي كذا، هذوك الصوالح واسمه caniche. شنو؟ caniche. Caniche. والله العظيم يا نسيبي راك مضحكني. علاه؟ ال caniche إيه؟ مديون لنسى كيما انا، اما انت يضحكوا عليك صحابك ويديروا عليك تبهدايل. تقول راني عند الشيخ تاع النساء، هي نساء. والله بالي مع البتي تاع caniche ديال. انا راك تشوف فيا انا راجل. وانا يضحكوا عليا، لا يضحكوا عليا. اللي كيفك ايه وبحالك ايه راهم حاكمين غير السبحة والسجاده، يقولوا طفرت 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 طفرت. معلم جاب لي ربي راح ندير كريمة. خذ لي الرباح نجيب لك واحد كبير باش كي يشوفوك يقادروك، خليك من الصغير. هادو تاع كبير هنا، انا ماذا بيا كون تشوف لي اذا كاين سبع. ما كاش معلم ما كاش. وما ينظم لنا الامور. هي الا جات في القدر ايه ما راهي لا في سباع لا في دراهم لا والو، القدر هنا معلم هنا. يا وجاب لك ربي والله غير ما عندكش هادو والله ما يقادروك، راني عارف. Bon اطلق رجلك عليا واسمك، هيا الحاجة هيا انفضي روحك. خويا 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 سكنت عندي هنا ما حبش تروح. ها كاش ما ترمي علينا؟ جلول غسلت طوموبيل. روح مسحها مليح وقلع، يلا قلع قلع. يا صرف والو يا ولدي روح، واش من الصرف هذا؟ روح روح، انا حصلت في المهابل هنايا مانيش حاجة. واش راح ندير معاكم؟ الساسي مهبول، هذا مهبول، هذه مهبوله. يا وحتى بالقاسم المهبول الكبير تاعهم هذاك هو. واش راكي ديني تماك انت يا داني خبيشه؟ انت واش دخلك؟ واش دخلك؟ تصرتيني تكوني كتي روحي تقراي روحي. حابسه راك تشوفي فيا نكونيكتي، نسيت بلي انت ما تعرفيش لهاد الصوالح. راح بنات وا عمي جلول لا غير درتها يا نستعرف بك لي زون. ها شدني شدني شديها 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 شدني شديها مليح. شديها شديها شديها. جاجا ما تعرفيش تشديها. واه جنحتي. انا يظهر لي هذه الدجاجة sauvage. مدريسي عمي جلول. Normalement مدريسي normalement. جنون دير لي هربه، حنا في الدشار كاع عيتك نقولها تجيني. قوني والله والله. شحال تزيدي عليها؟ راكي تشوفي فيها دجاجه ولا قط؟ خلونا من قطة وجاجه ويرحم باباك. اسمعوني مليح، الدجاجة خبيوها في الخزانة بالاكو يشوفها الساسي. Pourquoi؟ علاه؟ كيفاش هذا علاه؟ يذبحها ويديرها لنا بركوكس. السلام عليكم، واش راك خو؟ بابا انت والله غير الحمد لله. يا اخو الكلب هذا هو البيع؟ هذا ما راهوش البيع، منهم جايين الناس براويه يدوهم، هما في l'aéroport جايين. خلينا من الناس من l'aéroport والخارج، وشنو خبز الدار ياكلوا البراني، خواتي الوليد بلادك يا. بصح انت علاه تاكلوا؟ لا ما ناكلوش حاشا ولله. يا ودي عندنا واحد المشكل، انت باين انسان ولد فاميليا ومولا خير، كاين واحد العجوزة في الدار الفوق يا خو مريضه، دومونداو لها كلب. شايف شنو ماشي كلب هذوك الكلاب تعرف، واحد الشباب هكذا صغير mignon، باش on sait jamais تغفى ولا تعرف ينبح شغل l'alarme ما غدا نثيقوا فيه. اخويا ولا عجوزه هكذاك يا خويا قسمت لي قلبي انا هكذا. مريضه والله قسمت لي قلبي، نعطيه لها normal ولا باش تبرى به. قلت لك انت والله غير مولا خير يا نديه خو. قول والله يرحم والديك يا خويا، والله غير دوك نقول لك تشبعك دعاوي. دوك شوف حنا كاع ندعو دوك دعاوي الخير برك. والله غير نتلاقى بك خلص خويا قهوة، دوك نقول لهم كاع يدعيو لك خو، يرحم والديك يا بارك الله فيك. ميرسي راي معناتها indirectement. المعلم المعلم تاعنا المعلم تاعنا يا معلم. تستعرف معلم؟ معلم شوف هذا ولا تهلا فينا يا ماما. شوف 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 معلم، شفتو؟ تستعرف معلم شباب. يا ولا غرطاش اخويا. وكيف هذا بكواغطو ياك ماشي تايوان ولا عنده كلش ال vaccin؟ يا معلم عنده كوارط، عنده nationalité، عنده ال permis، عنده كل même اسمه ما كاش مازال ما دار. وهذا جاب لي ربي بالك الفيزا وعنده ثاني، عنده كلش غالي معلم. هذا تاع صحاب دراهم بلادو بزاف بزاف. هكذا باش ما تبقاش تلعب فيها عليا. تقول لك كذا نسيبتي على بالك عندها قطيه جات تلعب مع شوف شوف شوف. معلم واسمه بينون. ايه بصح الراسه تاعو ماهيش بعيدة على تاع الساسيه. على كل هو شبه هذا على الساسي. باب الله يبارك. هو شبه هذا تاع وقيل هذوك تاع الثلج و إيه. تشد معلم؟ لا لا ما تعرف تعرف. يا خلاص خلاص. شوية الاخرى تعرف. ما هذوك يا روح روح. اتهلا فيه. واللي هي راني نشري له شري له شري له هذوك البايط هذوك اللي يبيعوهم الشبان هذوك. كسرش راسك. و les couches وصوالح والحليب تعرف بلا ما نقول لك. نتهلا فيه معلم نتهلا فيه. ال chambre التحتانيه. ديروه في ال chambre التحتانيه. نخليه لك خير. لا لا تهلا فيه انت. خليه لي هنا. وين انا نجيبو غير باش ندير عليها الممروط برك. خلاص لا بلي فور عليها. دوك نتهلا فيه بينون. دوك نتهلا فيه. واسمو بينون. بينون. هو المعلم بينون. بينون يا. معلم شباب. بينون. تعرف ومن بعد زيد لي معلم غالي. جلول. تعرف ال système. الشكاره تاعك ماهيش تاعي، كاين كلش جيب كيما تحب. صح معلم صح. بارك الله فيك بينون بينون بينون. بينون بينون معلم. بينون شباب شباب خموس عليه. تما بينون هذا جاب لي ربي راح ندير l'affaire. ساسي قوم بالدور مليحة.